ورقة. ولا ورقة. لهونيك. كمل لورا، كمل بعد، كمل بعد، كمل بعد، كمل، روح روح لهونيك لهونيك لهونيك. الساعة 12:30، 12:30، نص ليل. نحن وعدنا صاحب الأرض إنه ما ننزل على المي، بس نزلناه تحدي على السريع وحنعمل safety in case صار في شيء. قد ايه بعد في وقت؟ 10، عدوا له. ايه جبت منشفتك؟ جبت منشفة؟ يلا اعطونا منشفة please، دغري عند النار. جواد السيد، عمري 16 سنة. شو جاي تعمل اليوم؟ اخذ الانصة واطلع. اوه قوية قوية قوية، برافو. بتحب تخبرنا عن شيء بيتميز فيك عن غيرك؟ جواد السيد عم يضخ. يا كبير، برافو. محمد علي شمس، عمري 22، من يحشوش، من هون. من يحشوش؟ ايه. انت هون ابن الضيعة؟ ايه ابن الضيعة. والله خبرية حلوة كثير. هلا انا السبب الاساسي اللي جيت لهون كرمال بعد عن العالم واتحدى حالي بغض النظر عن الانثى. حلو، حبيتها منك. شو اخر مرة تحديت حالك فيها؟ من شي جمعة. شو تحديت؟ طلعنا خيمنا على الثلج، خيمة والفرش بقلب الخيمة. حلو، وين طلعتوا، في لوغة؟ لا لوق. لا لوق، ساعة كثير. ايه. القرن يعني. ايوه. والله برافو عليك، بحييك وبتمنى لك كل التوفيق. عبد العزيز نجار، 23 سنة. شو جاي تعمل؟ جاي اتحدى حالي وجاي اتحدى الشباب لاربح اونصة الذهب. امتى اخر مرة عملت شيء وفشلت فيه؟ ما بتذكر صراحة. شوف حالك ما بتفشل يعني قصدك؟ هلا معقول الواحد يفشل، بس الفشل هو يعني انه يبطل يجرب بالمرة، وانا دائما برجع بجرب. شو اخر شيء علقت عليه وضليتك عم تجربه؟ اني اعمل اكثر من 10 pull ups، وصرت قادر اعمل اكثر، صرت قادر اعمل 20. بتمنى لك كل التوفيق، وان شاء الله يا رب هيدا نهار يغير لك حياتك. من شوي تحديناك لحالك عنوة عن باقي العالم، انت عم تعمل interview، وقلنا لك اذا بتنزل على المي بتاخذ 10 extra point. لما طلعت سالنا الشباب مين كان بيعمل مثلك، في كتير علوا ايدهم. حينفتح هلا مزاد، المزاد حينفتح بالوقت، اللي بيزيد بالوقت هو اللي بيكسب المزاد. المزاد بلش انك تنزل على المي بدقيقتين، اللي بده يزيد بيعلي ايده. مين بيزيد؟ 3 دقايق. 3 دقايق و15؟ عم تحكي ب3 دقايق بتزيد لي 5 ثواني؟ جواد السيد 4 دقايق. ألا هنا 4 دقايق ونص. والله شكلنا سهرانين للصبح. ألا هنا 17 دقيقة تحت المي. خذ له الخيمة تحت 20 دقيقة. أنا برأيي كل اللي عم بيزيدوا ينزلوا، وآخر واحد بضل هو بيربح. انه انا ما فيني انزل كل الناس مع بعض، لانه انا بدي الحق واحد اذا صار معه شيء، الكل ما حقدر الحقهم. الله بعوض. انت شو بدك؟ ما سمعت شو قال؟ الله بيعوض. الله بيعوض. 23 دقيقة ونص. 24 دقيقة. 24 دقيقة. 25 دقيقة عند 109، 25 دقيقة 40 ثانية و50، 26 دقيقة. من هلا ورايح بتزيد 5 دقايق. من 30 دقيقة مين بيزيد؟ 35 مين بيزيد؟ 35 دقيقة تحت المي، 35 دقيقة تحت المي على دوة، 35 دقيقة عند شمس. بحب خبركن انه هيدا كان test لنشوف مين فيكم اتيس من الثاني. يعطيكم الف عافية. برافو، رح اعطيكم break نص ساعة، كان test لشوف مين راسه تيس بس. اسم الله عليك، مع احترامنا للكلمة اتيس واحد. بدي اشوفك بكره يكون راسك 100%. رح اعطيكم break 10 دقايق، رح اعطيكم break 10 دقايق اذا بدكم تاكلوا شيء. بدي جهز شيء هونيك، بدنا نلعب بعد game وحده وبترككم تعملوا اللي بدكم اياه، تناموا، بنكون خلصنا لليوم. شكلكم طفيتوا على بكير. على السحلب. ايه جاهزين؟ ايه كله جاهز؟ السؤال بيقول كان في شاب عم يتمرن ومعه طابة بإيده عم بكبها على الحيط، كم مرة ضربها بالحيط؟ اللي بيعرف الجواب يعلي إيده. شو بتقول؟ غلط. مين غادة تاني؟ قد ايه؟ غلط. قد ايه؟ مرة واحدة. غلط. غلط. 4 مرات صح. أول حدا ربح هيدا ال challenge أو هيدي ال game حياخد free membership من عند Fitness Empire. Fitness Empire مقدم لنا gift voucher. شاب أول واحد بيربحها، زقفوا له please. جاهزين لتاني فيديو؟ ال brand تاعت ال helmet اللي لابسها على راسه. ستيلو. برافو. مكتوب عليه من ورا 50% discount. فرع بعبدا، اللي معك شو مكتوب عليه من ورا؟ يلا 100 حد بيت. 50% discount. تفضل. جاهزين للفيديو اللي جاي؟ كان في سيارات فورمولا 1 بأول المشهد، وبنص المشهد في سيارة غيروا لها الدواليب ومشيت. قد ايه كان رقم السيارة؟ 911. لا، هديك البورش الفيديو اللي قبله. إذا عم تشلفوها شلف ححضركم إياها بعد مرة. جاهزين؟ جاهزين؟ جاهزين. بعرف هلا كلياتكم ركزتوا على رقم السيارة وبعتقد الكل صار بيعرفوا. السؤال هو في واحد نط بالمي، شو كان العلم اللي لابسه على ظهره؟ البرتغال. قربت. برشلونة. برشلونة منا بلد. مكسيك. بطل. برافو. voucher من عند Fitness Empire، مش من قيمتك boss، حطه هون. بطل. قد ايه كان رقم السيارة؟ 32. 20 30. 30. 20 30. 33. بالايد. قد ايه رقم السيارة؟ 33. غلط. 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 احضروه بقى مرة. 5. صباح الخير. أنا سامع 5. ما سامعك يا بطل، قلت لك علي ايدك. 4 مرات. انت لقيت 3 ما زبطت والخمسة ما زبطت، يلا 4. ايه قرب. واضحة، طلعته طلع فيه هيك، قال لك قالوا 3 و5 يعني 4. يلا زقفوا له please لانه استعمل راسه. بعرف انا تقلت عليكم، من هلا ليرجع يبلش next challenge انتو free تعملوا اللي بدكم اياه. اللي انا بعرفه بس يبلش next challenge مثل العادة على الصفيرة. يعطيكم الف عافية، وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله تكون نومتكم مريحة. بشوفكم، تصبحوا على خير.